الخصم نزل دوباره، لعبت شش، جوا ايدي لعب سي، صاحبي ضرب النزلة، يعني لعب متعارف عليه، سيتين، اخلص من الدوسية، بنج من جوا ايدي، صاحبي لغى السي، رجع نزله لعب دو، كررت انا شش، جوا ايدي لغى الشش. هسه صاحبي ما واصل لشش، صاحبي لعب جهار، جوا ايدي لغى الجهار، انا قعدت ما عندي بنج يك، فوقاي تشلب دو، انا لاعب شش بشش، صاحبي ما واصل لشش، اكرر شش، خلص انتهى دو شش، سي بجهار. هسه جوا ايدي لاغي جهار بالسيتين، والفوق ايدي لاعب ما واصل لجهار طبعا، او وصل لجهار، لا ما وصل لجهار، اخلي الدور جهار موجود، يعني ما اكتله، احتمال بيت صاحبي، واثنيناتن يك بنج دور جهار عند صاحبي، ارجع باليك. هسه فوق ايدي دوشش ميت، ضحكنا طبعا من اثناء اللعب مبين يعني. يك سابع عندي، اكو هبيك برا، بنج بياض، دوما هبياض.